السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم متابعينا الكرام عبر قناتنا. إذا نذكر متابعينا الكرام ولمن يسأل عن المناطق والولايات المعنية بتساقط الأمطار الغزيرة ليومي السبت والأحد 18 و19 من شهر أفريل 2020 بإذن الله تعالى. متابعينا الكرام، الأمطار ستكون بكميات معتبرة على المناطق الجنوبية الغربية، ونذكر منها ولاية تندوف وولاية بشار بإذن الله تعالى، وصولا إلى ولاية النعامة، منطقة عين الصفراء، ولاية البيض، وأيضا مناطق ولاية الأغواط. كلها مناطق ستشهد أمطار بإذن الله تعالى غزيرة وأيضا معتبرة. يوم الأحد بإذن الله تعالى متابعينا الكرام، أيضا الأمطار ستكون حاضرة على كل هذه الولايات، قد تنتقل أيضا إلى المناطق الغربية بإذن الله تعالى، المناطق الشمالية، أيضا ولاية الجلفة، ولاية غرداية، وأيضا ولاية أدرار أيضا ستشهد أمطار قوية جدا. نذكر أيضا منطقة الصاورة هي معنية بأمطار متابعينا الكرام بكميات معتبرة وغزيرة جدا، قد تصل إلى 60 ملي متر، خاصة يوم الأحد مساء على وقع الرعود والعواصف القوية. إذن كل الحيطة والحذر متابعينا الكرام، إن شاء الله غيث نافع. هذا والله أعلى وأعلم، سنوافيكم بكل ما هو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.